مساء الخير. كي دايرين؟ لاباس؟ انا الصراحة والله الا كنت قررت انني في رمضان ما نطلعش كاع، ما باغيش نهضر في رمضان، ما باغيش انايا ناخذ بعض التعاليق السلبية من طرف الناس اللي متابعيني، لانه كاينين شي ناس ما مربيينش، يقدروا يكتبوا لي على ابسط حاجه، يعلقوا لي على ابسط حاجة في هذا رمضان. فانا كان éviter انني في رمضان ما نطلعش، ولكن انا من نهار دخل رمضان عندي بزاف ديال الحوايج كيأنبوني، الناس اللي غلطت معاهم، وبزاف ديال الحوايج عاوتاني كنتمنى ربي ياخذ لي حقهم من دوك الناس اللي ظلموني ولا الناس اللي خداو لي رزقي، بلا ما نذكر الاسماء، لانه ما غاديش نسمح لهم لا دنيا ولا اخره، الناس اللي كلاو لي في رزقي ولا الناس اللي ضروني ولا الناس اللي هضروا فيا. ولكن تنقول خليني انا نكون حسن، فهمتوا؟ اش غادي نقول لكم، من نهار دخل رمضان كما تشوفوا راه الى عقلتوا الاول ديال رمضان طلبت.